السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة اليوم عن عوازل الحرارة في المباني. المحاضرة اللي فاتت اتكلمنا عن عوازل الصوت وعوازل الرطوبة. النهاردة هنحاول نشرح ونبسط عوازل الحرارة في المباني. طبعا احنا ازاي يعني اتعلمنا او شرحنا ازاي نرسم كروس سيكشن للجراوند او للبيزمنت او للتيبيكال فلور. النهارده هنحاول نشرح كروس سيكشن للتوب روف، ونحاول ان شاء الله باذن الله نعرض فيديو بحيث ان نقدر نبسط محاضره اليوم. احنا هنعرض فيديو يحاول يشرح لنا طريقه تركيب العزل المائي والحراري للاسطح. طبعا احنا اتفقنا في المحاضره اللي فاتت قبل ما استخدم اي ماده او ماتيريال لازم اطمن ان السطح خالي من اي عوائق او من اي اتربه او اي ناتج من مخلفات المباني. مهم جدا قبل اي ماده ابروف لازم استلم السطح يكون خالي من اي عوائق تماما، وابتدي اجيب مبيض محاره او فني يبتدي يعمل لي الاوتار اللي احنا شايفينها دي قدامنا. دي بنسميها اوتار، وبتبقى الميول بتاعتها تقريبا بنسبه 1:100. طيب، وتكون الميول اتجاهها ناحيه الصفايات او البلاعات او الجرجوري. فطبعا لازم نطمن ان الاوتار بتاعتنا نستلمها قبل ما نوافق ونجيب الخرسانه الرغويه. لازم نطمن ان الميول او الاوتار بتاعت الفن اللي عملها ويكون استلمناها كويس ويكون المناسيب بتاعتها مظبوطه. ابتدي ادي ابروف وابتدي اطلب ان انا اجيب فني يبتدي يصب لي الخرسانه الرغويه، خلاص، او بنسميها خرسانه الميول. طبعا خرسانه الميول دي بتبقى عباره عن سيمنت ووتر وماده الفوم. بنستخدم الفوم بدل الركام. بنستخدم عشان يبقى الفوم بيعمل لي انتفاخ للخرسانه وتكون ماده خفيفه، ما يكونش فيه لود على السقف بتاعي. ويفضل ان الوتر ما يزيدش من 5 ل 7 سم، وبيكون اعلى نقطه للوتر اللي هي النقطه دي تقريبا ما تزيدش من 15 ل 20 سم. وبنجيب الفن زي ما انت بتشوف كده، جايب البامب او الخرطوم بتاع الماكينه ويبتدي يصب بين الاوتار بحيث ان يملى السطح على نفس اتجاه الميول بتاعه الاوتار اللي احنا عملناها او المبيض اللي عملها. فبحيث ان كل السطح لما اجي اصبه بالخرسانه الرغويه يكون متجه ناحيه الصفايات زي ما احنا بنشوف كده بالظبط، بحيث ان الخرسانه بتاعتها تكون وزنها خفيف. طيب، ناخد بالنا ان برضو الخرسانه ما يكونش فيها اي بروزات، تكون مستويه، تكون ملساء، بحيث لو انا استخدمت العازل المائي او العازل الحراري فوق خرسانه الميول ما يبوظليش طبقه العزل بتاعتي. لان احنا عارفين الممبرين او الايسومات بتبقى الطبقه بتاعته ما بتزيدش عن 4 مللي. خلاص، فزي ما احنا شايفين بين الفني بيبقى معاه عده اللي هي احنا شايفينها دي، بيحاول يظبط الميول على حسب الاوتار، وبيملى المسطح بكامل مسطح السطح على حسب الاوتار. باكد على حسب اتجاه الاوتار وعلى حسب اتجاه البلاعات. خلاص، وبعد ما انتهي من الصب زي ما احنا شايفين كده واطمن ان التقفيلات بتاعت البلاعات او البيب والمواسير اللي عندي على السطح تماما اتغطت بالخرسانه، مفيش اي عوائق ان الخرسانه دي تسرب ميه، ابتدي ادي ابروف لاعمال العزل المائي او الحراري. وهنشرح امتى نستخدم العزل المائي الاول وامتى نشرح العزل الحراري الاول.
وبنعمل رقبه الزجاجه اللي هي بين الدرو والسطح بتكون تقريبا بزاويه 45 عشان لو في اي تراكم للمياه ما تاثرليش على ايه؟ على الوجه. بعد خريطه الميول لازم اتاكد ان السطح اللي لقيته قبل ما استخدم العزل المائي او الممبرين او اللفائف، لازم ان السطح يكون خالي من اي عوائق، والسطح او خرسانه الميول لازم تكون ايه؟ ملساء زي ما احنا اتفقنا. وابتدي اعزل العزل المائي سواء بالفرشه او بالرول، وبعد كده استخدم اللفائف او الممبرين زي ما احنا شايفين في الفيديو اللي قدامنا. وطبعا الركوب ما يقلش زي ما احنا اتفقنا من 10 ل 15 سم، ويكون ارتفاع الوزره ما يقلش عن 30 سم، والركوب ما يقلش عن 15 سم. طبعا اطمن الفني لازم يعزل الصفايات والبيب كويس جدا جدا، لان نقط الضعف للاعمال العزل المائي هي اعمال الصفايات او البيب او الجرجوري او اي اعمال ميكانيكال. لازم تطمن ان الفني يعزل مكان الصفايات زي ما احنا شايفين قدامنا كده بالعزل المائي والممبرين، ولازم يطمن انه بيسيحه بالبشبوري كويس عشان ما يسربش ميه زي ما احنا بنشوف كده قدامنا. لازم يعزل كويس الصفايات عشان ما تسربش ميه. بعد كده ما يتم الانتهاء من اعمال اللفائف او الايسومات، ابتدي املى السقف ده ميه بارتفاع من 10 ل 20 سم، وبسيب السطح مملي ميه لمده 24 ساعه ل 48 ساعه عشان اختبر العزل المائي الاول، عشان وانا لما اجي استخدم العزل الحراري او زي ما احنا شايفين في الفيديو لازم السطح بتاعي يكون مملي بالميه بالكامل من ارتفاع 10 ل 20 سم، وبسيبه لمده 24 ساعه. وبعد ال 24 ساعه بنزل تحت السقف اشوف في اي تسريب للميه ولا مفيش. لو مفيش ادي ابروف وابتدي اشتغل العزل الحراري. وعاده الشغل اللي احنا شايفينه ده بيتعمل في المناطق العربيه بالطريقه اللي انا بشرحها دي بالظبط. وابتدي اجيب ماده الفوم، ولازم الفوم يكون مقاوم للانضغاط، طبعا ما يكونش ما يكونش يعمل اضرار صحيه، ويكون مقاوم للبكتيريا والعفن وغير قابل لنمو الحشرات، وطبعا ما يكونش يكون مقاوم للتفاعلات والتغيرات الكيميائيه. دي معايير اختيار مواد العزل الحراري. وانت بتختار مواد العزل الحراري نفس المواصفات اللي انا بقول لك عليها دي لازم تكون في حسبانك او في اختيارك لماده العزل الحراري، لان مهم جدا ما تكونش مقاومه للانضغاط، بحيث الشخص اللي يطلع العزل ما يبقى ايه، ما ينضغطش، بحيث لما اجي اركب العزل زي ما احنا شايفين كده هنقف عند النقطه دي بالظبط، نطمن ان جميع الفواصل بتاعه العزل متغطيه تماما. يكون في طبعا في اوفرلاب تقريبا بيبقى 5 سم. بعد ما اعمل العزل الحراري بعمل طبقه من القماش زي ما احنا شايفين، وبغطي العزل الحراري عشان ما يبقاش فيه اي فواصل. ببتدي بعد كده بعد ما اعمل العزل الحراري وانهيه تماما، ابتدي اجيب اعماء الرمل، وبعد كده البلاط، او في بعض البلاد العربيه عشان غالبيه السنه بتبقى مفيش ميه او مياه امطار، بتيجي تقريبا شهر او شهرين في السنه، بيبتدي يعملوا الاسطح من الركام زي ما احنا شايفين قدامنا كده، وبيعملوا مكان مشايات باعمال البلاط. دي بيبقى فيه كذا طريقه للفينش بتاع التوب روف، لكن عاده احنا هنا في مصر بنعمل بعد العزل الحراري بنعمل مونه اسمنتيه تغطي العزل الحراري تماما بعد طبقه القماش، وبعد كده بحط طبقه الرمل، وبعد كده بحط البلاط زي ما احنا شايفين في الصوره اللي قدامنا. وما ننساش بنعمل وزر بيبقى على بزاويه ميل 45 درجه، بحيث ان الوجه لما السقف ده يتملي ميه بيبقى ما يسربش على الوجه. وبكده تقريبا قدرنا نشرح من خلال الفيديو ازاي نقدر نحط الركام واعمال البلاط
واعمال العزل المائي واعمال العزل الحراري، وعرفنا ايه ترتيبهم. لكن بيختلف عاده. ممكن اركب مره العزل الحراري الاول قبل العزل المائي. طبعا بتختلف على حسب البيئه اللي بتنشئ منها او اللي بتنشئ فيها المبنى بتاعي. فطبعا هنشرح الكلام ده في الكروس سكشن، هيبقى واضح اكتر الاختلاف. واحنا كده بدأنا يعني الرؤية بانت من خلال الفيديو. كده هنبتدي ان شاء الله نشرح عن طريق الكروس سكشن الطبقات اللي هو التوب روف. في السلايد اللي قدامنا في قطاعين للسطح النهائي او للتوب روف زي ما احنا شايفين. هنشرح الشكل رقم 1 اللي هو قدامنا ده. طبعا الانديكيشن اللي احنا خدناه في المحاضره اللي فاتت ده بيدل على ان السلاب بتاعت الخرسانه المسلحه بتاعت السقف الدور النهائي. بعد كده بنلاحظ هنا ده انديكيشن المورتر اللي هي الياسه. عمل الياسه ليه؟ عشان اعالج السقف بتاعي لو في ركام او سن او اي نوع من مخلفات المباني، اطمن تماما ان يكون السطح بتاعي امس. طب الحاجه الثانيه، احنا عارفين ان العازل الحراره بيبقى منين؟ من الفوم. طيب انا افرض الفوم هنا الطريقه دي استخدم ان يعزل العازل الحراره الاول. هو حط المونه الاول اللي هي الياس الاسمنتيه ديت عشان لما يحط الفوم مفيش اي هواء يطيره. وكذلك راح مغطيه بطبقه ثانيه من الياسه عشان لما يجي يستخدم عازل الرطوبه الطبقه. طبعا احنا بنعمل الاول عازل مائي، بعد كده عازل اللي هو الايزومات او اللفائف او الممبرين زي ما احنا اتفقنا. يبقى تعالى نرجع تاني ونشرح بالراحه كده نوضح ايه الفرق. ناخد بالنا اول حاجه ده انديكيشن السلاب. بعد كده استخدم المونه. استخدم المونه لحاجتين اتنين عشان يلزق بيه الفوم وهو بيفرد عازل الحراره ما يطيرش منه من على السقف، ويبقى فيه تماسك المونه الياس الاسمنتيه ديت بين السلابه دي وبين عازل الحراره. وبعد كده بدأ يستخدم مونه تاني. ليه؟ عشان يغطي طبقه الفوم من فوق بحيث اللي يطلع او الفني اللي هيطلع بعد كده يعزل العزل المائي او اللفائف او الممبرين ما يبوظش طبقه عازل الحراره. فيبقى احنا عرفنا ايه فايده المونه سواء قبل العزل الحراري او بعد العزل، اللي انا حافظ على العزل رقم 1 واغطي العزل من فوق عشان لو في اي حد طلع فوق العزل الحراري ما يبوظش اعمال العزل بتاع العزل الحراري، ويبقى فيه تماسك ويضمن ان مفيش انضغاط لاعمال العزل الحراري. لان الفوم عاده بترجع على حسب الكفاءه او الكثافه بتاعه ماده الفوم. فعشان كده احنا دايما بنقول لازم اختار ماده الفوم تكون مقاومه للانضغاط. مهم جدا في اعمال العزل الحراري لازم الفوم يكون مقاوم للانضغاط ومقاوم للحريق وما ينتجش عنه اضرار صحيه زي ما احنا اتفقنا. خلاص؟ ويكون مقاومته للاجهادات تكون كبيره عشان يقدر يتغلب على درجات الحراره. بعد كده بعد ما اخلص العزل الحراري واعمل الياسه بتاعته اغطيها، ابتدي استخدم العزل المائي وبعد كده استخدم الممبرين او اللفائف. بعد ما استخدم واطمن زي ما احنا اتفقنا في الفيديو يكون الركوب بين اللفه واللفه ما يقلش عن 10 سم. ممكن يبقى الركوب يبقى 15 سم، يفضل يعني ان ما يقلش، ممكن يزيد مفيش مشكله. وبعد كده
بعد ما اختبر العزل المائي والرطوبة، اجي الشخص بينزل تحت السقف بيشوف في تسريب للمية ولا مفيش. خلاص. وطبعا لازم ومهم جدا ان يكون تغطي اعمال البيب والصفايات عشان ما يبقاش فيه تسريب للميه. واحنا اتكلمنا في الفيديو لازم اهتم باعمال الميكانيكال وعزلها تماما. بعد كده هو حب يعمل خرسانة ميول عشان يأمن ايه؟ اعمال الرطوبة، عشان المبلط لما يجي يفرد الرمل او العمال اللي تطلع على السقف ما يبوظوش ايه؟ طبقة العزل. دي طريقة من الطرق، بحيث ان لو في مية تنزل او مياه امطار تنزل يبقى اعمال خرسانة الميول دي تودي فين؟ على الصفايات. وبعد كده بيعمل المونة، وبعد كده بيعمل البلاط. يبقى خرسانة ميول، بعد كده رمل، بعد كده مونة، بلاط. ده قطاع في أرضية السطوح. طيب ايه الفرق بين القطاع رقم 1 والقطاع رقم 2؟ هنشوف هو مشي هنا خرسانة ميول، هنا خرسانة ميول، هنا الياسة اسمنتية، هنا الياسة اسمنتية، هنا عازل حرارة، هنا عازل حرارة. هنا الفرق ايه بقى؟ بعد ما عمل العازل الرطوبة قال لك انا هوفر خرسانة الميول. احنا بنشوف عادة قال لك الخرسانة الميول دي بيعملها ليه؟ عشان طبقة البلاط دي يبقى اتجاه ايه؟ الصفات. قال لك انا هظبط طبقة الميول دي بايه؟ بالرمل. زي ما انت بتشوف لما بتيجي تيجي تعمل سيراميك بتاع الحمام، بتشوف السيراميك بيبقى فيه ميول على البيبة، فبيعملش خرسانة ميول، بيعمله بالرمل. المبلط بيجي يظبطها بايه؟ بالرمل. فانا حب يوفر خرسانة الميول اللي هي البند ده. هنا هو ما عملش خرسانة ميول وبدأ يستخدم الرمل عشان يوفر في الكوست بتاع التشطيب القطاع بتاع أرضية السطوح. بعد كده استخدم المونة والبلاط زي ما احنا شايفين. ده الفرق بين القطاع رقم 1 والقطاع رقم 2. هنا المهندس الشاطر اللي يقدر يستغل المواد أو الماتيريال بتاعته، اللي يقدر يوصل للهدف أو التارجت بتاعه ويوفر في قيمة المشروع. لازم تكون فاهم. أنا عاوزك تفهم، ما تحفظش، لأن طبعا لما تكون فاهم كل ماتيريال وكل مادة إيه مميزاتها وإيه عيوبها، تقدر توفر في المشروع بتاعك، وتقدر توصف المشروع بتاعك، وتقدر تقرا اللوحة بتاعتك. طبعا لما تقرا اللوحة تقدر تنفذ الكلام ده فين؟ على الطبيعة. طيب تعال نشوف ايه الفرق بين القطاع رقم 1 والقطاع رقم 2. رقم 1 تقريبا نفس طريقة والخطوات شرح الفيديو بالظبط، ودي الطريقة اللي انا بشاور عليها دي، هي دي انا ملتزم بيها معاك في الامتحان او في السوق. عادة الطريقة دي ماشية في جميع البلاد العربية او في مصر عندنا. خلاص؟ لان عادة مصر او جميع البلاد العربية غالبية السنة بيكون الحرارة فيها ايه؟ على مدار العام، وبيبقى فصل الشتاء بيبقى من 2 ل3 شهور على اقصى تقدير. فانا بفضل لو انا هستخدم ده، ساعات انا ممكن بيجي لي ناس تسالني يا دكتور انا عندي سطح، وطبعا احنا شفنا السنه دي والسنه اللي فاتت مصر اتاثرت قد ايه بمياه الامطار. طبعا نشوف لو انت مشيت في الشارع هتشوف غالبيه البيوت او غالبيه المباني متاثره بمياه الامطار ومياه الصرف الصحي. طيب عادة الناس يقول لك انا والله انا باني واخد رخصة ببدروم وارضي واول وتاني، فبعض الناس بيبني الدور الاول ولسه عنده دور لسه ما بناهوش، فممكن يبني الدور ده بعد سنة، بعد 2، بعد 3. فبيجي لك ناس تقول لك
بعد اذنك انا عاوز اشطب الدور ده عشان ما المبنى بتاعي ما يتاثرش لغايه ما اجي ابني الدور النهائي. فبالتالي اكيد مش هتستخدم كل الطبقات دي لحاجه مؤقته. انت كدورك كمهندس ازاي تفكر تستخدم المواد والماتيريال بتاعتك وتوصل للهدف والتارجت بتاعك، بحيث انك ما تكلفش الاونر، بحيث انك الحاجه دي مؤقته هتشتغل تاني. فهنا دي بترجع لشطاره مهندس لمهندس تاني. فعشان كده بنقول مفيش حاجه حفظ، لازم تفهم مميزات كل ماده. طب تعال نشوف ايه الفرق بين القطاع ده، بين قطاع واحد وقطاع اتنين. انا شرحنا قطاع اتنين، لكن القطاع واحد ده تقريبا نفس خطوات الفيديو اللي احنا شرحناه من شويه. تعالى نشوف اول حاجه بعد الاسلابه ايه. بنشوف من تحت دايما عاده في بيتي وفي بيتك تلاقي دايما في طبقه مونه من تحت البيت اللي هي طبقه البياض الداخلي. بعد كده براطه السقف زي ما احنا شايفين. طبعا احنا تابعنا السمك بتاعها بيرجع على حسب المصمم الانشائي، بتبقى من 10 ل 15 ل 20 ل 25 على حسب التصميم الانشائي، يديك سمك او الدبس بتاع الاسلاب. بعد كده بعد ما بنصب الاسلاب بنعمل خرسانه ميول اللي احنا شايفينها دي زي ما احنا شفنا في الفيديو. بنعمل الاوتار، وطبعا ان السمك ده ما يزيدش زي ما احنا اتفقنا في الفيديو، ما يزيدش عن كام سنتي. متوسط سمك الخرسانه ما يزيدش عن 7 سنتي، ممكن يصل ل 10 سنتي. ده اقصى نقطه ارتفاع للوتر 10 15 20. يفضل ان متوسط السمك ما يزيدش عن 7 سنتي، ويكون ميول الخرسانه دي رايح للصفيان او للجرجوري او للبيب او للمجر لصرف الامطار. بعد كده بعد ما اعمل خرسانه الميول لازم ومهم جدا ان السطح يكون خالي من اي عوامل. وبعد كده بعمل ايه؟ العازل المائي عشان اقفل المساميه بتاعت ايه؟ خرسانه الميول. وبعد كده بفرد الممبرين او اللفائف بتاعتي، وعاده بتبقى بسمك 4 مللي مش 2 مللي. لو انا هستخدم طبقه واحده تبقى 4، لو هستخدم طبقتين ممكن استخدم 2 مللي. فعشان كده دايما بنقول ان السطح خرسانه الميول لازم يكون ايه؟ املس، ما يكونش فيه اي ركاب يبوظ اعمال عزل الرطوبه. خلاص؟ عشان كده دايما بنقول بنستخدم خرسانه خفيفه اللي هي خرسانه الميول، وبنحط فيها ايه؟ الفوم. بعد كده عشان عاوز احمي العازل الرطوبه بتاعه زي ما احنا شايفين ده عازل الرطوبه، ده الانديكيشن بتاعه. وما ننساش ان اقل وزره بنعملها 30 سم على حسب سمك الطبقات اللي انت بتعملها وعلى حسب ترتيب الطبقات. واتفقنا ان ده القطاع لو جالك في الامتحان انت مطالب بالقطاع ده. خلاص؟ بعد كده بحمي الطبقه بتاعتي عازل الرطوبه بالياسه الاسمنتيه عشان اطمن اي فني هيطلع فوق عازل الرطوبه او اي مواد هتقع فوق عازل الرطوبه ما تخرمليش طبقه الرطوبه، واطمن ان الصفايات بتاعتي والبلاعات بتاعتي تكون اتعزلت تماما، لان دي بتبقى نقط الضعف في العزل المائي او الممبرين. فلازم اطمن اعمال العزل بتاعتي تكون كويسه من خلال الصفايات تكون اتغطت كويس بالعزل تماما. بعد كده بستخدم عازل الحراره، والسمك بتاعه تقريبا بيبقى كام سنتي؟ 5 سنتي. واتفقنا بيكون
عايز الحراره يكون مقاوم للانضغاط. خلاص. وطبعا بعد ما اعزل الحراره بيبقى فيه اوفرلاب تقريبا، بيبقى برده 5 سم بين اللوح واللوح، وبعد كده بغطي بعزل الحراره بالقماش، وبعد كده بستخدم طبقه حمايه اللي هي الياس الاسمنتيه عشان اطمن ان ما يحصلش برضو مشكله لاعمال العزل الحراري. مهم جدا بين الطبقه والطبقه لازم استخدم لياسه بتبقى سمك 2 سم تقريبا، اطمن ان واحمي طبقه العزل سواء عازل الرطوبه او عازل الحراره. بعد كده بحط طبقه الرمل بتاعتي بتبقى تقريبا بسمك 6 سم، وطبعا كل الكلام ده على حسب اتجاه الصفارات عشان اظبط المنسوب بتاعي. بعد كده بستخدم المونه الاسمنتيه عشان اعمل البلاط. طبعا احنا شفنا الفرق هنا بين القطاع دوت والقطاع رقم 2. عرفنا ان بنعمل الياسه الاول بعد الخرسانه المسلحه عشان اطمن زي ما احنا اتفقنا ان ما يكونش فيه سن، والكلام ده شرحناه في السلايد اللي فات. بعد كده عازل الحراره، وبعد كده الياسه، بعد كده عازل الرطوبه، وبعد كده بستخدم خرسانه الميول والرمل والمونه والبلاط. فاذا كنت عايز اوفر ما استخدمش خرسانه الميول. طيب يا دكتور انت قلت لنا نقطه اثناء وانت بتشرح ان انا ممكن اعزل سطح مؤقت. في اللحظه دي انا ممكن اجيب عازل حراره واستخدمه يكون عازل للميه وعازل الحراره في نفس الوقت، وما استخدمش الطبقات دي كلها. لكن استخدم ايه بعد السطح السلابه دي؟ استخدم عازل حراره، وبعد كده بغطيها بطبقه المونه فقط واسيبها. يبقى انا اطمنت ان انا عزلت السطح الخرساني بتاعي، حفظته من الحراره ومن الرطوبه. وبقى لكن شرط اللي انا اظبط الميل واتجاهه للصفارات، بحيث اي امطار تنزل تروح فين؟ على البيض او على البلاعات او على المجرى. فكده نقدر انت بذكائك هتستخدم المواد دي ازاي لما تتخرج ان شاء الله وتبقى مهندس. فكده تقريبا هو دي الرسومات اللي انت مطالب بيها في الامتحان. هترسم اي قطاع منهم رسمته بالخطوات اللي احنا شرحناها دي، هيبقى ان شاء الله صحيح 100%، او نفذته في الموقع. هي دي تقريبا الخطوات اللي احنا بننفذها هنا في مصر او في جميع البلاد العربيه. لكن في البلاد العربيه نقطه مهمه جدا، ما بيستخدموش اعمال البلاط ولا المونه. بدل المونه بيستخدموا السن او الرخام او الحصى، بتبقى دي الطبقه النهائيه. ما بيستخدموش اي اعمال بلاط في السطح النهائي ولا بيستخدموا المونه، بيستخدموا مكان المونه والبلاط الركام. وبكده تقريبا قدرنا نوضح المحاضره. ولو في اي حد عنده كومنت يتواصل معايا من خلال الواتساب او على جوجل كلاس روم. وبالتوفيق، واتمنى لكم النجاح ان شاء الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.